السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم المغرب الجميل. بدأت الأشغال الرئيسية في ملعب طنجة الكبير منتصف الأسبوع الماضي، حيث تم تثبيت مجموعة من الأعمدة الفولاذية التي تم نقلها إلى محيط الملعب، إذ سيتم دمج هذه الأعمدة مع الدعامات الحديدية العملاقة، والتي ستشكل جزءا من سقف الملعب المزمع بدء تركيبه في منتصف شهر نوفمبر المقبل. وقد تم استخدام رافعات كبيرة لوضع هذه الأعمدة في الجزء الجنوبي من الملعب، حيث تم تركيب الدعامات التي تسلمتها الشركة المكلفة بالمشروع تمهيدا لانطلاق عملية التسقيف. ومن المتوقع أن تبدأ هذه العملية الدقيقة بحضور خبراء مغاربة وأجانب، إذ تعتبر من المراحل الأكثر تعقيدا في تأهيل ملعب طنجة. وفي هذا السياق بدأت الأشغال الجديدة منذ يوم الجمعة الماضي في محيط الملعب، والتي تشمل قطع عشرات الأشجار التي كانت موجودة منذ سنوات، حيث سيتم تعويض هذه الأشجار بعشرات من أشجار النخيل لتحسين المظهر الجمالي للمنطقة. كما تشهد جنبات الملعب أعمالا إضافية تهدف إلى إنشاء فضاءات جديدة تسهل وصول الجماهير إلى المدرجات. وتستمر أيضا الأعمال داخل الملعب، لا سيما في المدرجات الشمالية والشمالية الجنوبية، حيث تنجز آخر عمليات البناء. وتشمل هذه الأعمال إنشاء صالات من الدرجة الأولى لفئة خاصة من الجمهور، بالإضافة إلى مرافق مخصصة لمراقبة الكاميرات الأمنية وأماكن التعليق التلفزيوني وصالات ضيوف الشرف. وتأتي هذه الأشغال في سياق التحضيرات المستمرة لاستضافة التظاهرات الكروية الدولية، خصوصا أن ملعب طنجة الكبير يعد أحد الملاعب الرئيسية التي ستستضيف مباريات نهائيات كأس أمم إفريقيا وكأس العالم 2030.